طبعا سرعة وصول المركبات الطوارئ لموقع الحادث مهم جدا، لأن في كل ما كان الوصول أسرع كل ما كان هنالك إنقاذ الأرواح أكثر. نحاول ننشر الوعي المجتمعي حتى نحسن من إفساح الطريق لمركبات الطوارئ حتى توصل إلى مواقع الحوادث في أسرع وقت ممكن. تأكيد الكل مستشعر أهمية الموضوع. مركبات الطوارئ متمثلة بمركبات الإطفاء والإنقاذ والإسعاف، في العادة تكون متجهة لإنقاذ الأرواح. الأخوة العاملين في هذا المجال الحيوي يعانون بشكل كبير أثناء توجههم لمباشرة مثل هذه البلاغات المرتبطة. وصولهم في الوقت المناسب وفي الوقت القياسي أو المثالي يعد هدف حيوي. طبعا نحب أن ننوه بأن مخالفة عدم إعطاء أفضلية وأولوية الطريق لمركبات الطوارئ سواء كانت شرطة أو إسعاف أو دفاع مدني وحتى المواكب الرسمية غرامتها 3000 درهم، فيها أيضا حجز المركبة مدة 30 يوم وتسجيل 6 نقاط مرورية في ملف السائق المروري. كمركز نقل متكامل أبو ظبي للتنقل عندنا استراتيجية خاصة بالسلامة المرورية. الاستراتيجية هذه تهدف إلى الوصول إلى 0 وفيات وإصابات بليغة بحلول 2040 إن شاء الله. طبعا النهج اللي تبنيناه للوصول لهذه الاستراتيجية نهج النظام النقل الآمن. اليوم الاستراتيجية هذه موصى بها من الأمم المتحدة للوصول إلى 50% في حوادث الوفيات بحلول عام 2030. اليوم الأهداف اللي جت في الاستراتيجية هذه عبارة عن خطط شاملة من مطلوب من كل الجهات أنها تتبعها وترسم عليها برامجها بحيث نوصل للأهداف المشتركة. فاليوم السلوك الواعي بإفساح الطريق مسؤولية مشتركة. ففعلا اليوم لا تتردد افسح الطريق فورا، تنقذ حياة أو تتجنب إعاقة.